عليكم les fans داخل المغرب وخارج المغرب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشوني اكيد، انا توحشتكم الكبيدات ديالي. المهم شغلني عليكم شي حاجه، ماشي مشكل، المهم راه غادي يكون جديد. دابا الكبيدات ديالي جيت نشوف نوريكم المشتريات ديالي انا وملاك اللي شرينا هاد النهار هادي، حقاش كل راس الشهر تناخذ شويه، والله يسهل على اللي جاد علينا. راه عارف راسو بلا ما نحتاج، دايما تذكروه. هذه حلوة كنا خديناها. غنبداو اسيدي بهذا، خدينا هذا. اي حاجة شفتوها راه ليا انا وماما، فهمتوا؟ حتى انا وماما جوج بنات تلبسوا قد قد. هذا ايوا خدينا هذا الملاك. تريكو، شوفوني يا اخوان باش نعرف نعزل. باش تاخذهم، ها هو. خديت ليها هاد ال sac ديال المدرسة. خديت الخوت هذا ليا. اك. اك يا اختي، ماتو خمسة وخميس، شوفوا كي جاكم هذا ديالي. نزيدو يا الخوت هادي. ما كنتش الخوت باغا نشري بسبرديله، وهي تقول لي خوتي سبرديله، من بعد ناخذ لك واحدة اخرى. وجادو علينا الناس يا اختي، الله يطول في عمره، ما عرفتش واش نقول سميتو، المهم تيدخل live ولا بغاني نقول سميتو نقول سميتو، تحياتي ليه. هادي Air Force عادية. ديال مالك هادي. قولوا خديت انا لبسه كاملة، في خباركم راه ناقصه السروال، ما بغيتش ناخذو حيت عندي عاد شريت واحد جديد. دابا الخوت انا غنوريكم الحاجة الكبرى. الحاجة الكبرى اللي ما كانتش عندي، تحرمت من العصير شحال هادي، خديت مونينيكس يا الخوت. قالت لي ما ديال الساج. ثقيلة. ثقيل. لا داروا لتحت. خدينا مونينيكس، ها هي الخوت، باش تعرفوا انا ما خديتش حاجة، الا كانت عندي شي فلوس تناخذها غير الدار والبنتي، يعني انا لا خدمت تنخدم هي على بنتي، ما تخدمش على الزلار ولا على الراجل ولا على السليه، فهمتي؟ باش تكونوا عارفين. ها انتم الكبيدات مونينيكس، حيد هادشي نوريكم شنو خديت هنا. خديت الحليب باش ندير عصير، خديت يا اختي اناناس لبنتي، هاد الاناناس يا اختي، بنتي راه دايرة بحال الاناناسات تبارك الله. وخديت هنايا شوية dessert، l'avocat والتفاح والبنان، وقبيله كنا تقدينا خضرة، ودابا ما جبناش هذا، انا جبتو شيفرون. وهادو هما مشترياتي الكبيدات ديالي، وشكرا للجميع وشكرا للناس اللي ساهموا معايا، وتحية للناس بزاف تنشكركم، وتحية لكم كبيرة الناس اللي ساهمتوا معايا. خويا الزين ما عرفتش واش نقول سميتك ولا لا، المهم تنشكرك بزاف وتحية. لا راه كنقولوا سميتو دائما في ال live، تقولها. تيدخل ال live لا بغينا نقولوها نقولوها. تحية لك بزاف وشكرا، الله يخليكم عزيز عليك، كما فرحتي مالك بحال اللي فرحتيني انا، الله يكبر بك والله، باش كبرتي بيا الله يكبر بك. خديت لها داكشي اللي خاصها، وتحية لجميع الخوت، تنموت عليكم، bye bye. انا يلا سيري، انا الاناناس، انا ورا باديه، انا الاناناس، انا البنانه، انا البنان مالك يا اختي، انا l'avocat، انا الاناناس، انا وموت بلاتي نحيد اختي. اموت واموت ولد وموت ولد وفي رميتوني في العوافي وربي شافاها عليا. واموت واموت ولد وفي رميتوني في العوافي وربي شافاها عليا واموت. شوف الخوت، المهم واخا ما كاينش الموسيقى غنشطح لكم هكا. يلا. قال لي ما تحطيش انا سير. عطية العصير، عطية. سيري هذيك الترينين، سيري. تن تن تن. باي باي.